بعض الاخوان ديال الاعضاء ديال المكتب التنفيذي من جميع المدن المغربيه، كنشكركم التواصل ديالكم معنا هنا، راكم رائعين. بعض النقط ديال الاخوان صيفط كاعضاء في هذا المكتب هذا بعض الملاحظات، بغينا نقولوا واحد بعض الملاحظات، بغينا نقول واحد الاخوان كما قال سي حسن بخصوص الاخ، كنتمنى حنا دابا منظمة وطنية وعطا واحد الصفة وطنيه، تبارك الله اعضاء معروفين وطنيين، وخصوصا الاخوان ديال الاقاليم الجنوبيه، ولكن بالضبط الاخ ديال طاطا كنحيي من المنبر، والاخ ديال صويره وبعض الاخوان ديال الدار البيضاء، الاخوان تا هما حنا متبعين الاحداث من بعيد. كنتمنى كما قال الاخ نديروا فوره اخرى، ولكن كنعاود كنشير الاخوان ديال الصحراء راه ما ديروا والو انت حسن، وديك المدينة ديك الدنيا ديال الصحراء الاقاليم الجنوبية راه خاصها. خلي سي حسن، حسن داكشي كيبان في الارض الواقع في ال terrain عندهم، ماشي عندنا حنا في ال terrain عندهم. راه حنا داخلين groupe وطني، عمرنا ما شفنا ديال الصحراء ديال العيون ديال الداخل، ما شفنا ديال على الاقل حتى شي بلاغ حتى شي بيان. وديك المدينة تما ديك المدينة ديك المنطقة راه منطقة حساسة باغا شكون توعيه و في البداية غير شوية شوية وما تفاهم. هذا هو المشكل. حنا دابا كمنظمه وطنية حنا راه عندنا ثلاثة ساعات كملنا، حنا راه ماشي طيحنا من القيمة ديالهم، بالعكس حنا بغيناهم يخدموا ولا خدموا دوك الناس شرفونا. راه المنطقة كنتموا ليها منطقة رائعة، وكما قلنا ما كرهش من الاخوان هنا كان ان شاء الله تنمشوا للمجلس الوطني اللي ديالنا نديروا في كازا. ما كرهش مع الاخوان ذاك النهار نديروا واحد النقطة تكريميه، خاص كاين شي وجوه هنا خاصهم تكريم على الجهود ديالهم، جهود خفيفة. راه واحد حداك راه فينا بوشعيب، هذاك السيد راه خلينا نكملوا بوشعيب، راه واحد السيد حداك الحاج هنا كنشعيب. شرف لينا المنصب، وراه الروح اللي فينا راه ماشي ديال دابا، راه روح شحال هادي وحنا الحقوقيين الحقوقيين. وما نساوش ما نساوش السيد الرئيس سي حسن، راك actif، عندك واحد الجرأة وعندك واحد الدراية وروح. حنا حسن الشرف صايدين قدام، حنا راه وراك جنود مجندين صالحه للمدينة والوطن كامل بصفة عامة، وشكرا. الله.